السلام عليكم. حنا رجعنا باش نكمل معكم التمارين تاع اعداد عقديه تاع الشكل المثلثي. تبعوا معايا وصلنا لدابا التمرين الموالي. قال لك نعتبر العددين العقديين. عطيك زد واحد تساوي جذر 3 ناقص زد جوج تساوي واحد ناقص المهم وزيد عطاك زيد هذا عطاك زد واحد تساوي جذر 3 ناقص وعطاك زيد جوج يساوي واحد ناقص وعطاك كرونت زيد هو زيد واحد على زيد جوج. قال لك اعطى الشكل المثلثي لزيد واحد وزيد جوج والاخر. نبداو على بركة الله نعطيو الشكل المثلثي تاعها. اش قلت لكم اول حاجه تاع غادي لدينا المعيار تاع زيد واحد كتساوي جذر مربع 3 او كاري زائد ناقص واحد او كاري. حقاش ها هو جذر 3 بي هو ناقص واحد اش يساوي جذر مربع 3 زائد واحد جذر مربع 4 جوج. حنا باش كنعملو ديما كنعملو بالمعيار بالمعيار. انا حنا دابا باش غنعملو بجوج غتولي زائد واحد تساوي 2 علاش جذر مربع 3 على جوج ناقص اي واحد في واحد على جوج. يعني ناقص اي على جوج هي ناقص اي في واحد على جوج. تعطي اش تساوي 2 عام. كتجي الكالكول كدير كوس شيفت كوس موان زائد تجدير 3 على جوج. شيفت كوس موان زائد تجدير 3 على جوج كتعطيك هي بي على 6 كتعطيك هي بي على 6. انا غندير كوس بي على 6 ناقص اي سينيس بي على 6. كتقول عندنا الناقص اذا غندير الدائره المثلثيه. هنا كتكون سي طيطا هنا موان طيطا هنا بي ناقص طيطا هنا بي زائد طيطا. خصكم تحافظوا هادو. كتقول دابا عندي الكوس موجب. شنو هو الكوس موجب؟ الدائره المثلثيه ها هو اسمه الكوس موجب. ها هو السين سالب السين سالب الزاويه الكوس. محور ديال الكوس هو محور الافاصيل. محور الاراتيب هو محور ديال السينوس. ها هو الكوس موجب سين سالب الزاويه هي موان طيطا. غتولي اش كتقول؟ غنمسح السبوره باش تكمل. غتقول كتساوي 2 عامل كوس ناقص بي على 6 زائد اي سين ناقص بي على 6. هاي سيدي دابا الشكل المثلثي المختصر ولا هو جوج ناقص بي على 6. تعطي دابا سمحوا لي دابا نكمل لكم نعطيو الشكل المثلثي تاع زائد جوج. الشكل المثلثي تاع زائد جوج خاص تحدد المعيار تاع زائد جوج. غادي لدينا المعيار تاع زائد جوج يساوي جذر مربع واحد او كاري زائد ناقص واحد او كاري يساوي جذر مربع 2. انت دابا ديما كتعمل باش بالمعيار. غدير زائد جوج يساوي جذر مربع 2 عامل واحد على جذر مربع 2 ناقص اي في واحد على جذر مربع 2. هاي يا سيدي هاي دول المعيار سيدي. هاو قسمت لي اش تساوي جذر مربع 2 عامل. هنا فاش غنضربها في نفسها ونطلع الفوق. جذر مربع 2 على 2 ناقص اي جذر مربع 2 على 2. واش دابا نتوما متفقين معايا في هادي ولا لا؟ بدا تحدى والو. ضربت جذر مربع 2 وقسمت عليه. دابا ضربت في جذر مربع 2 وقسمت عليه. دابا هادي حسبوها في الكالكول. غتعطيكم جذر مربع 2 على 2 اش تساوي جذر مربع 2. غادي الكالكول غدير شيفت كوس موان زائد تجدير جوج على جوج. صحاب سيونس مات خصهم يكونوا حافظين الدائره المثلثيه وخصهم يكونوا حافظين النسب المثلثيه. حقاش الوطن من بعض المرات ما كيسمحوش لهم باستعمال الآلة الحاسبة. مش بحال صحاب بيسي. صحاب بيسي يقدروا يحسبوها. عامل هاج دير جوج على جوج كاع دير لها تحسبها. غدير هي كوس بي سير 4 غدير شيفت كوس موان زائد تاع هادي باينه هي كوس بي على 4 ناقص اي سينيس بي على 4. الشكل المثلثي هو اصلي هو جذر جوج. هذا الشكل المثلثي مختصر. كتقول لا سمحوا لي
كتولي بهذا خاص ضروري يكون كوس موجب ما بين بحال السينيس موجب، خاص ضروري يكون الشكل المثلث خاص ضروري يكون كوس زائد السينيس، ما خصهاش تكون ناقص. الوغ كنقول في هاد الحاله غندير الدائره المثلثيه. هاي هنا كاينه طيطا، هنا ناقص طيطا، هنا بي زائد طيطا، هنا بي ناقص طيطا. كتولي دابا الكوس موجب، ها الكوس موجب، سي سالب، ها السي سالب، الزاويه اللي كيتلاقاو فيها هي موان طيطا. الوغ كدير بما ان الزاويه التي هي موان طيطا كتولي يدير جوج ان الكوس موان بي سير 4 بلس اي سينيس موان بي سير 4 كتولي كتساوي جذر مربع 2 ها هي موان بي سير 4. هذه هي زائد جوج الشكل المختصر، وهذه زائد واحد. تابقي دابا سمحولي بصح السبوره باش نكمل لكم زائد واحد على الشكل المثلثي تاعها، نخليه باش غنحتاجو، وندوز زائد جوج بصح السبوره ونخليها. دابا اش قال لك دابا بقى لنا عند الشكل المثلث تاع العدد الاخر اللي هو زائد واحد على زائد جوج. غنديرو بعض الخاصيات، تبعوا معايا، غنديرو بعض الخاصيات تاع الشكل المثلثي غنذكركم بهم، بعض الخاصيات تاع الشكل المثلثي. دابا الا كان عندك زد تيساوي ار طيطا، زد بريم كيتكتب على شكل ار بريم طيطا بريم، زد زد بريم راه تتساوي ار بريم طيطا زائد طيطا بريم. العمده لارغيمون كيتجمع، وإلا كان عندك زد أس ان تيساوي ار أس ان طيطا، وإلا كان عندك زد على زد بريم تيساوي ار على ار بريم، لحقاش في المعيار كيولي المعيار ار على المعيار تاع ار بريم، وهذا هو طيطا. ملي كيولي طيطا ناقص طيطا بريم، لحقاش في لارغيمون اش قلت لكم في لارغيمون ملي كيكون عندكم القسمه كيولي ناقص. هادو قواعد خاصكم تكونوا حافظينهم ساطينهم. شنو نوريكم كتحفظوهم؟ كتقول في المعيار كيبقى ار في ار بريم، كتقول دابا في لارغيمون الا كان عندك الضرب لارغيمون بحال الالين، الا كان عندك الضرب في الين كيولي الين اف بي، الين اف بي هو الين ا زائد الين بي. كتقول في لارغيمون كيولي جمع طيطا زائد طيطا بريم، الين ا اس ان هي ان الين ا، يعني عندك تكون طيطا اس ان هي ان طيطا. الزاويه ملي كتكون الزاويه ملي يكون عندك زد اس ان، الزاويه ملي كتكون عندك شي زاويه ملي كتكون عندك زد مرفوعه اس ان وكتكون عندك شي زاويه، هذيك ان كتهود لتحت. حقاش قلنا في الفيديو السابق قلنا لارغيمون تاع زد تاع زد، قلنا لارغيمون تاع قلنا هكا بحال قلنا العلاقه، قلنا لارغيمون تاع بلاتي نتفكر لكم قلنا لارغيمون تاع زد اس ان هو ان ارغيمون دو زد. هاي ديال العلاقه اللي قلنا، حيت ان كتحاول تنزل بحال كان لارغيمون ديال زد هو طيطا، ارغيمون ديال زد اس ان شيولي هو ان طيطا، لارغيمون ديال زد هاي لارغيمون ديال زد هو الزاويه، لارغيمون ديال زد هو طيطا. اذا لارغيمون ديال زد اس ان هو ان ارغيمون دو زد يعني ان في طيطا. متفقين ولا لا؟ متفقين. هاد الخاصيات بغيتكم تكونوا حافظينهم. متفقين. دابا غنكمل. دابا اش قال لك عطاك زد، قال لك يساوي زد واحد على زد جوج. كتبت تسلم الشكل المثلث تاعها، عطاك هادي عطاك هادي سمحوا لي، عطاك زد تيساوي زد واحد على زد جوج. فين هي زد واحد؟ هاي جوج ناقص بي على ستة، هادي ستة. فين هو زد جوج؟ هاهو جذر جوج ناقص بي على ربعة. اش يساوي؟ هو جوج على جذر جوج ناقص بي على ستة. عندك القسمة اش كتولي؟ ناقص، يعني ناقص
ناقص بي على 4. هاد الناقص هادي بحال هاد ناقص بي على 4 كامل اعتبرها طيطة. فهمتو؟ هانتوما شوفو، اش كنشوفو زد بريم هي هادي، يعني كتكون طيطة كتولي ناقص طيطة بريم، يعني ناقص بي على 4 تولي ناقص بي على 4. متفقين ولا لا؟ متفقين. كتولي كتساوي هادي بطبيعة الحال غادي نضربها في جدر جوج لحقاش ولا غادي تحسبها في كالكول بطبيعة الحال غضرب في المقام جدر جوج غتولي جوج جدر جوج على جوج. هادي ناقص بي على 6 زائد بي على 4. جوج غطير مع جوج غتبقى جدر جوج، حقا جدر جوج غضربها في جدر جوج غتولي هي جوج وغطلع الفوق حقا جدر عمره ما كيكون في المقام. متفقين؟ هذا توحد المقامات. المقام واحد هو بلاتي هنا تولي ناقص 4 بي زائد 6 بي. مقام واحد 6 في 4 هي 24. غتولي جذر 2 فاصلة ناقص 4 زائد 6 بي هي جوج بي على 24. متفقين؟ ها جوج بي على 24 شحال؟ جوج بي على 24 هي بي على 12. غتولي جذر 2 الزاوية هي بي على 12. هاهو الشكل اللي جيت شفتها. متفقين ولا لا؟ متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز للسؤال المولي. السؤال المولي قالك اكتب زد كبيرة على الشكل الجبري. اكتب زد كبيرة على الشكل الجبري. زد كبير اللي هي كتساوي زد واحد على زد جوج وهو نكتبوها على الشكل الجبري. هاد الخاصيات غتكون تكونوا كاتبينهم في الدفتر وحفظوهم لحقاش غنمسحهم. المهم مسحت هادي قالك تبعوا معايا قالك اكتب زد كبير على الشكل الجبري. عندك زد كبير شحال كتساوي؟ هاي هي زد واحد على زد جوج اش كتساوي؟ مي زد واحد هي جذر 3 ناقص بي وزد جوج واحد ناقص بي. متفقين؟ هي هادي. دابا هادي بغينا نكتبو على الشكل الجبري. اش قلت لكم من الفيديو الجزء الاول؟ قلت لكم هاد المقام كنضربوه في المرافق. يعني شنو هو المرافق تاع واحد ناقص؟ يعني واحد ناقص اي عامل لي واحد زائد اي جذر 3 ناقص اي عامل لي واحد زائد اي. متفقين؟ اش كتساوي؟ هادي متطابقة هنا هي واحد او كاري ناقص اي او كاري و ا ناقص بي عامل ا زائد بي هي ا او كاري زائد بي او كاري هي ا او كاري ناقص بي او كاري عفوا ا ناقص بي عامل ا زائد بي هي ا او كاري ناقص بي او كاري. هادي بغيت نشرح جذر مربع 3 زائد اي جذر مربع 3 ناقص اي او كاري. هادي واحد او كاري هي واحد ناقص اي او كاري ناقص واحد. هادي هي جذر مربع 3 زائد اي جذر مربع 3 ناقص اي او كاري هي ناقص واحد في الناقص هي زائد واحد. واحد ناقص واحد هي واحد زائد واحد يعني هي 2. اش درت؟ هاد واحد غنقرب واحد الجزء الحقيقي يعني جذر 3 زائد واحد زائد اي عامل هنا غنعملو اي جذر 3 ناقص واحد. ها متفقين؟ دابا ملي وصلنا لهنا سمحوا لي نمسح لكم هاد السبوره باش نكمل لكم هنا. ملي وصلنا لهنا شنو غنديرو؟ بحال اللي قلت تفرقوا غتولي جذر مربع 3 زائد واحد على جوج زائد اي عامل جذر مربع 3 ناقص واحد على جوج. هادي هي كروند زد. ها هي الشكل. ها هو كتبتو لك على الشكل الجبري. ها هو كتب لي دابا على الشكل الجبري. دابا ندوز دابا للسؤال الموالي. قال لك وسنتج كوس بي على 12 وسينيس بي على 12. دابا هذا الشكل المثلث هو فين هو؟ هذا فين هو الشكل المثلث تاعو؟ هذا زد فين هو الشكل المثلث تاعو؟ ها هو غدير كروند زد تساوي جذر جوج بي على 12. دابا انا في الاستنتاج غدير لدينا يعني زد تساوي جذر جوج عامل كوس بي على 12
زائد اي سينيس بي على 12 زد قوس. اش كتساوي؟ جدر جوج عام. كتجي دابا الكوس، كتقول دابا بغيت نستنتج الكوس تاع هذا وكوس تاع هذا. اشنو خاصني ندير في الاستنتاج؟ خاصني نقارن الشكل المثلثي والشكل الجبري. كتقول الشكل الجبري ديال كرون زد وقداش شنو قدامي انا خصني الشكل المثلثي، ها هو الشكل المثلثي. دابا كتقول خصني نشر بجدر جوج، ما خصنيش تخلي معمل بحال، حقاش ما كاينش عندك جدر جوج. سمحوا لي، عندنا واش كاين عندك معمل بجدر جوج؟ لا، عندنا خصك تخلي معمل. غتشرب بجدر جوج كتساوي جدر جوج كوس بي على 12 زائد جدر جوج زائد اي جدر جوج سينيس بي على 12. يا سيدي، بصح هادي تاني، هادي هي الزد متفقين. دابا اش كتقول؟ كترقم هادي واحد هادي جوج بمقارنة واحد واثنان، بمقارنة هادي بمقارنة واحد واثنان ماشي. شنو غنلقى؟ كتقول بمقارنة هادي وهادي جزء حقيقي كيساوي جزء الحقيقي والجزء التخيلي كيساوي جزء التخيلي. هذا دال على قضية متساوية. جزء الحقيقي تاع هذا كيساوي جزء الحقيقي تاع هذا. نجد جذر مربع 2 كوس بي سور 12 اتجاه جذر مربع 3 زائد 1 سور 2. جذر مربع جوج سينيس بي سور 12 اتجاه هادي جذر مربع 3 ناقص 1 سور 2. دابا خصني نمسح السبوره. سمحوا لي باش نكمل لكم هنا. خاصني نمسح السبوره. دابا هنا الضرب اش كيولي؟ قسمه، يعني كوس بي سور 12 كيساوي جذر 3 زائد 1 على جوج جذر جوج. كاين اللي مغيفهمنيش هنا، هادي هي جذر مربع 3 زائد 1 على جوج على جذر جوج. هنا فين كاين الخط كسري كبير، حقاش هادي ضرب ولات كامله قسمه. هادي الخط كسري سمحوا لي عفوا خاص يكون مع تساوي، يعني هنا خاص يكون جذر 3 زائد 1 هنا. متفقين؟ على جذر جوج بحال كتقول هادي راه على 1 كتقول كتساوي جذر مربع 3 زائد 1 على جوج في المقلوب، يعني في 1 على جذر جوج كيساوي هذا في هذا في هذا في هذا. ندوزو عاوتاني للسينيس بي على 12. اش تيساوي؟ تيساوي جذر مربع 3 ناقص 1 على جوج جذر مربع جوج. كتقول الجذر ما خصوش يكون في المقام، اذا غنضرب فيه هو نفسه. هنا غنضرب في جذر جوج، اش غيعطيني؟ غيعطيني جذر جوج او كاري هي جوج، واش فهاد جوج هي 4. اذا كوس بي على 12 غتساوي خط كسري تحت 4 هنا جذر مربع 3 زائد 1. هنا اش غنضرب عاوتاني في نفسه، غيعطيك السينيس بي على 12 غيساوي جذر مربع 3 ناقص 1 على 4. كوس السين. متفقين؟ دابا كتشوفوا هاد الحصه هادي، الحصه المقبله ان شاء الله غندوز لكم واحد التمرين تطبيقي اخر تاهو حول الشكل المثلثي تاهو ان شاء الله.